مسجن أديام السلام زخوركم تملكتنا نسعة استدالة وزينات سبورت حيز قريبا لكو مس زينات سبورت ساعة دما مرسايلم ماخل مسلطني أتلتيكس ماتش أو بلوزات أتلتات نقفري أدلاي حاجزن ختتلن كم زقبرلو فيدريشن أتلتيكس إثيوبيا قليس لهم زمن برهانة أولي دولو كم سعود مكا أربعين ماخل مسلطني أتلتيكس ماتش أو أبي تقرأي بز نبرو كينات كبيدها سياكم لزوصحو مسبسامنا يذكر كابزنا أدمس درجة فرقس يدلي مالتي أنا نتابجتني إن حضرت تمام جميل لنا لازم مستي جزيو جيم بتعمل علي بتيل الحصير ما خلاه ولا نوع يلخلو جمال لي بدرو بقى مدك اسوون تشجر لنا بقى فرناش تكون وانت بقى حقنا يسمعنا نشتي مجي وحدنا حدي بقى طرح خدنا انا نخد نغو حزن نغو قرو نشتي مجي وحدنا اي 2004 تسارحوا لملا ጨዋታታት ትግራይ ተዋይሉ ማለት እዩ ድሕሮ ምንም ነገር አይተገበረሉ ዝናብ ድሕሮ ቀስላ ኻሊና ንኸድ ማለት እዩ እና ብጣዕሚ ጸገማት ነው أبال كوميتي فصامي أتلتيكس إثيوبيا أيتبينا مروز بزعبا عنوة إتماخل مسلطني مس فيدريشن أتلتيكس تግራይ تزاتينا نام مسبلم نمنور نملاس دما فيدريشن أتلتيكس إثيوبيا صعري كغبر يلوم كتግራይ أتلتيكس فيدريشن بريزيدنتና ስራ አስፈጻሚዎች ጋር مس فيدريشن أتلتيكس تግራይን فصمت سرح اتي فيدريشنن بزعبا عنوة ماخل مسلطن أتلتيكس مايچو تمايطناينا فيدريشن أتلتيكس إثيوبياውን كحجزيو بولقውን እቶት በመተኻብ حجز ክንገብሪና ተዘራሪምና አንዳንድ መደገፍ ያለባቸውን ድጋፎች ደግሞ በግል ማሰባሰብ ለመደገፍ ነው የተነጋገርነው أبز قداي أديهنا نبريزيدنت فيدريشن أتلتيكس إثيوبيا كوماندر أتليت سلسلسهم حاتيتنا يوم دقف كنقبرنا يبل يماچو ريبورت درسونال كللوች ያላቸውን ማዕከላቶችን የሚደግፍበት عنوت ማዕከለ መሰልጠን አትሌቲክስ ከተማ ማማጮ ሌሉ ፌዴሬሽን አትሌቲክስ ኢትዮጵያ ንክልላት ማዕከለ መሰልጠን መሐጋዝ መምርሕ አለው በዚ መሰረት ድማ ሰነድ ይቀርብሞ ክንሕግዞም ኢና ፌዴሬሽኑ ክልሎች ያላቸውን ማዕከላቶችን የሚደግፍበት አሰራር አለው በዛ መሰረት ዶክመንት ይቀርብልና እንደግፋለን ብለናል قصالي أب تشاينا بزكايد شامبيونا أتلتيكس وش جزا عالم بلوز وزيت نمزجاب أب زحاشة مدلاو كمزلا أتليت فروين هايلو قلي سلام حيلهم كروس توسخ لهم But it's going to be a win for Faroini Hailu. The Ethiopian continues. كاب قرب عمتاس نابزي ببقعتنا دمقاي مصا كاب بزلو اتليتات حنت زخونتن كاب كبابي كتم عدا عرب استرخبتن اتليت فروين هايلو دحر حيدت معلتات عبي وردر يصبيالهم ب 1500 مترون ب 3000 مترون تودادر اتليت فرويني علت عربي اب تشاينا اب جمر وردر شامبيون اتليت كس وشت غز عالم ب 3000 مترو كتودادر يام اب وردر دما بولط وصيتن مزغاب كمستدالوت بفولي مس سبورت تيليفزيون تግራይ اب زنبراق علم احتس ገሊጻም أبتي زأتوا حدش عمت فرنج 2025 أب استفلالي وردرات كم استساتفت زقلتات أتليت فرويني بولت وصيت كم زمزقبتن نتهم بقصالنا زكايد وردرات ون كم سنكي كم تتقمر لو من حبيرام 2025 بسلسة شحي جميلة نيهو مجمري وردرات زقوركو أسترابايو ناني عمت فتان ساعتنا نعرف فتان ساعت يقوية كو دحري خعنا اللي بين بيستسلسة شحي دقيمة إنا فتان ساعت نا نعم تفتن ساعات نعرف فتن ساعات قدامي خوينا معواتي بتعميت حقيسه ان نقصالي خوي زلز ملع عليه فتره لي أبدو ردر عمت بولت منقساس نغبار كم سلمتن نزخون مدلاون تجبر كم زلان وسخا قليصام علت عربي أب جمر شامبيون أتلتيكس وش تجزع عالم كاب أتلت فروين هايلو بتوسخي أتلتات قداف تسقي برك يحيلهم بنيام محاري بريها أرجعون تساتف تكخونيهم سبورت دارت أب تمرتن مستو عالن زلوا ترجم بمردا أب تعودي تقرأت وهاب كم زجبا نكفله ختم قدما ويان وكيلو أب استفلالي ودراسة تساتف دسالين جرى مسكلة جليسهم سجاب زفرو توسخ لهم وشمي دسالين جرى مسكلة بال أول ما تأخذ لك قدما ويان دارت سبورت
ተወሊደ ልዓበ ኩሉ መቐለ ዓዲ ሽንድሕን ኣብኡ ተወሊደ ዓበየ ዳርት ዝጀመር ኩሉ 2008 እዩ ትሬኒንግ ገለ ዝጀመር ኩሉ ናብ ቀዳማይ ዝወከልና ኣለ ኣክሱም እዩ ጨዋታ ለመጀመርያ ግዜ ዝኸድኮ ብዳርት ብዙሕ ዓይነት ጨዋታታት ተጫዊትና ኢና እና ካልተጫወትኩም ያው ንሕና ክልል ተመሪፅና ልዕሊ 3 ግዜ ዝኾን ክልል ወኪለ ተጫዊተ እየ ብትግራይ ደረጃ ማለት እዩ ያው ብና ሃገር ደረጃ ለለ 3 ግዜ ዝኾን ዕድል መፂልና ነይሩ ሃገር ወኪልና ንምውካል ንምጫወት 3 ግዜ ዕድል መፂልና ነይሩ ወኪልና ተሳትፍናሉ ያው አዲስ አበባ ነይሩ 2000 ብና ክልል ደረጃ ዝወከልናዮ 2000 አዲስ አበባ ተጫዊትና እና ሳልሳይ ለለ ኣብ ትግራይ ነይሩ ብና ትምህርት ቤቶች ወኪልና ተጫወትናዮ هم حرف التأتيزنا المتسانة الفوت يعني سبورت يا بقدام النت بدارتي لهان لا مخناتو لزح عمت تجاوزنا هنا لا صوتيت لمصانا لسي خالي عينت كيم ليلا تيكواندو يا سلام كنا نعمل هذا سال لهنا جيمين أو دارت أتين أنا الرقم مجمع سبورت كل شعب فقرندي كدارت لا تصفر لا يعني اخو بزح عدتات لاخرها بزح عينت لايف بزح عينت تمكرو يا توصل الناس سبورت كل شعب مزحتي غزي بفوري الفلت فاميليا والخونه ጨዋታ فاميليا والخونه فوري خاطركن باي سبورت فوري حمايه له مجمريا تخرت كبها والقباي ምክንያቱ ትኩረት ይخلي ሓሻ ዓይነት ውጤታት ይኹን ማት ውጤት ላ ተጸበ ሓለ ግን እንድሕር ትኩረት ለው ሓደ ነገር ኮይኑ ከም ትልደለኻዮ ግብ ክበልከ ይወቅዕ ይኽእል ብትግራይ ደረጃ ግበር ዝግባኦ ግን ፌዴሬሽን ብሚድያ ሽፋን ሂቡ ሰብ ኣፍልጦ ልክህልዮ ቆልዓ ብቻ ከይኾነ እስካብ ዓበይቲ ልጫወት ወይ ና ፋሚሊ ጌም ዳርት እና ብዳርት ለለው ኣፍልጦ ሰብ ግንዛቤ ተትረክብና ካብኡ ለለፀ መፂኡ ተትሙክሮ ዝተወሰኑ ክያዶታት መጫወቲ ጌማት ኣብ ለለው ስፖርት ማእኸላት መጫወቲ ትሬኒንግ መግበሪ ሰንተራት ምህላይ ለለፀ ክገብሮ ኢሉ ይሓስብ ዝኸበርኩም ተመልከትና ነሰዓት ዝበልናዮም ዜናታት ስፖርት ቴሌቪዥን ትግራይ ነዚኦም መስነሮም ሰላም